السلام عليكم خوتي واخواتي، ومرحبا بكم من جديد في قناتكم إيكغيك تي دي زد. في هذا الفيديو خوتي جبت لكم اخبار مفاجئة وبالدليل القاطع وبالفيديو تثبت كل الاشياء اللي كنت نقولها لكم، وكان عندي الحق في الكثير من الامور. في الاول، فرنسا تعترف ان المتسببين في الفوضى والسرقة والحرائق ليسوا جزائريين وانما كلهم فرنسيين، وهذا بتصريح من رئيس الخارجية الفرنسي كما كنت نقول لكم سوا خاوتي. في الأخبار أيضا فضيحة كبيرة في الألعاب العربية في الجزائر من طرف أحد الدول العربية المشاركة، راح تتفاجئوا في هذا الموضوع أيضا. أخيرا في الأخبار، وعود رئيس عبد المجيد تبون تتحقق في قضية القطار السريع ويبدأ في العمل رسميا من اليوم. كما شفتوا خاوتي، هذه هي أبرز عناوين أخبار اليوم، ما نبقى معنا حتى الآخر باش تعرفوا قاع التفاصيل. قبل ما نبدأ هذا الفيديو أيضا أرجوكم خوتي أهم شيء هو الضغط على زر الإعجاب، هذا راح يساعدنا نتصدوا لكل حملات السينيال اللي على بالكم باللي راهي تنهال على هذه القناة كل يوم. أيضا تساعد فيديوهاتنا تصلكم كل يوم في الإشعارات ولا في النوتيفيكاسيون. شكرا. لما نطول عليكم هيا إلى الأخبار. أولا في الخبر الأول خوتي راح نوريكم اعتراف رسمي من فرنسا يقول باللي المتسببين في هذوك الحرائق والاحتجاجات المدمرة وتكسار تاع المباني الحكومية وأيضا سرقات المحلات كلهم ليسوا جزائريين. وهذه الاحتجاجات كما على بالكم خاوتي ناضت بعد ما مات الجزائري نائل. أما واش داروا الجزائريين؟ خرجوا في احتجاجات غاضبة منددين بهذا العمل العنصري اللي راه دائما يواجهها الجزائريين في فرنسا. لكن معروف عن الاحتجاجات الجزائرية أنها احتجاجات سلمية، وأفضل دليل على ذلك كما قلت لكم هو حوار 22 فبراير وين خرج 22 مليون جزائري وحاجة ما تكسرتش. لكن هذيك الاحتجاجات بالخف ولات عنفية، ولات فوضوية، ومن بعد حصلوا الجزائريين ولات صورتهم عيانة يقول لك شوفوا شحال فوضويين. لكن والمفاجأة تظهر هنا، خرج وزير الخارجية الفرنسي جيرارد دارمانين بنفسه وقال باللي كل هذوك اللي كانوا متسببين في الفوضى في الاحتجاجات ما همش مهاجرين وإنما فرنسيين، حيث أن فرنسا قامت بالقبض على 4000 متسبب في هذه الاحتجاجات والفوضى، وبالتحقيق لقاو باللي 40 فقط من هذوك المحتجين كلهم هم مهاجرين، من بينهم 4 فقط جزائريين. شوفوا معي الفيديو اللي يوضح هذا الامر اكثر، وايضا ريماركيو معايا غضب البرلماني ولا الديبيوتي هذاك اللي كان يهضر معاه وزير الخارجيه الفرنسي حول هذا الموضوع. سمعوا دارمانا شغال في البرلمان وكاع الحراقه نقول لهم نتوما لي زوم ميرسي بوكو وشرفتونا. Moins de 10% des 4000 interpellés étaient étrangers, monsieur le député. 90% étaient français. 40 personnes seulement étaient éligibles à un centre de rétention administratif. La question d'aujourd'hui, c'est ceux des jeunes délinquants, pas des étrangers. Nous sommes nombreux ici, monsieur le député, à être issus des quartiers, à être issus de l'immigration et à aimer notre pays. Et nous ne voulons ni de la haine des policiers, ni de la haine des étrangers, mais nous voulons de l'amour de la République. غادي يفهمكم قال لهم باللي ما تحصلوش في الحراقه، قال لهم 40,000 انتربيلاسيون في هاد الاحداث اللي صاو، قال لهم باللي غير اقل من 10% عندهم لا كارت دو سيجور و0.1% حراقه، يعني في هذه 40,000 واحد اللي قضبوهم غير 40 واحد ما عندهمش الكوارت. هذا ما كان، قال لهم ما تحصلوش في الحراقه، ماشي الحراقه اللي سرقوا ومشي. وش رايكم خاوتي في هذا الموضوع؟ صراحة أنا لم أتفاجأ لأني كنت أعلم أن الشعب الجزائري شعب متحضر وما يسببش في الفوضى للدول الأخرى. من أنتم خاوتي وش رايكم في هذا الموضوع؟ خبرونا رايكم في التعليقات. الآن خلونا نروح للخبر الآخر. في الخبر الآخر راح نشارك معكم فضيحة كبيرة في الألعاب العربية في الجزائر من طرف أحد الدول العربية المشاركة. مثل هذه الفضائح تحدث كثيرا، حيث أن أحد الدول العربية اعتمد في مسابقاته على لاعبين ما عندهمش حتى الجنسية هذيك البلد، وإنما اعتمدوا على لاعبين من روسيا وقالوا على أنهم من بلدهم. كما على بالكم خاوتي، أعطت الجزائر أمس الأربعاء إشارة انطلاق الدورة الخامسة عشر لدورة الألعاب العربية التي تستمر حتى 15 جويلية الجاري.
وتشارك في هذه التظاهرة العربية 21 دولة عربية وبحوالي 3600 رياضي. يعني هذا الحدث كبير جدا وضخم راهي تستضيف الجزائر، والجزائر هنا أظهرت احترافية كبيرة جدا في تسيير مثل هذه التظاهرات، حيث أن قبل هذه التظاهرة استقبلت الجزائر الكثير من التظاهرات العربية الأخرى أيضا. هذه المنافسات تقتصر فقط على اللاعبين والرياضيين العرب فقط دون غيرهم، يعني مش راح يتم قبول أي لاعبين آخرين من جنسية أخرى. لكن كشفت صحيفة ذي أسنيد الروسية أن رياضيين روس شاركوا ضمن الوفد السوري المشارك في التظاهرة الرياضية كلها، يعني راهم حابين ياخذوا الألقاب بلاعبين ما مش حتى من الجنسيات تاعهم، يعني حتى المغرب وما خمتش ديرها. وأكد المصدر ذاته تغيير الرياضيين الروس لأسمائهم وتواريخ ميلادهم للمشاركة ضمن القوائم السورية، يعني راح صار ترافيك كبير قبل ما يجوا هذ الروسيين يلعبوا. والحاجة الوحيدة اللي كشفتهم هي صحيفة The Insider. أيضا تضمنت القوائم السورية مصارع الجودو ميلان موغو الذي شارك باسم ميلانا مراد، إلى جانب لاعبة الجمباز الفنية ألكسندرا ميسموفا، إلى جانب أيضا لاعبة كرة الريشة داريا جيغولا، ولاعب الدراجات تاتيانا وادريا ماكلوف، والباحة أناستازيا سوركينا، ولاعبة سباقات المضمار والميدان كارينا بولودكينا وفقا للمصدر ذاته. يعني سوريا الآن دارت الترافيك تاع ليس لاعب وليس اثنين ليس ثلاثة وليس 4 لاعبين فقط، بل 5 لاعبين كلهم واحد فيهم ما هوش سوري وإنما كلهم روس. أيضا نفى المدرب الرئيسي لفريق ألعاب القوى الوطني الروسي ماشينكو أن تكون كارينا بلودكينا من بين المشاركين في التظاهرة الرياضية بالجزائر، كونها كانت تشارك في الوقت ذاته في بطولة الشباب في روسيا، إلى أنها أتت وشاركت باسم أنها سورية. الآن أظن أن الجزائر راح تقوم بعقوبات ضد سوريا، وليس الجزائر فقط وإنما المنظمين واللجنة المنظمة للألعاب العربية. من رأيكم خواتي في هذا الموضوع؟ خبرونا لكم في التعليقات. أخيرا في الأخبار، وعود رئيس عبد المجيد تبون تتحقق والقطار السريع يبدأ العمل، حيث تم تدشين القطار السريع لدعم نقل المسافرين من الجنوب إلى الشمال. ودعمت الشركة الوطنية للنقل كما راكم تشوفوا معايا الآن في هذا الفيديو وين الوالي قام بتدشينه لتدشين هذا القطار لرجوعه إلى العمل. وقامت الشركة بدعم النقل السكة الحديدية لنقل المسافرين بين الشمال والجنوب خلال الفترة الصيفية من خلال استخدام قطار كورديا السريع ذهابا وإيابا. يعني هذا القطار السريع يمكنه الذهاب والإياب بسرعة 160 كم في الساعة من بشار إلى وهران. أيضا سعة الاستيعاب تاع هذا القطار تصل إلى 254 مسافر، من بينهم 60 مسافر من الدرجة الأولى. شوفوا معي فيديو التدشين. خاوتي في هذا الموضوع أيضا خبرونا لكم في التعليقات. كما شفتوا خاوتي رانا شاركنا معكم أبرز عناوين أخبار اليوم. إذا عجبكم هذا الفيديو أرجوكم تدعمونا بالضغط على زر الإعجاب، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس، كل هذا راح يدعمنا نتصدى الحملات السينيال. شكرا على المشاهدة وإلى اللقاء.